السلام عليكم إخواني أخواتي. مرحبا بكم في قناتكم تكوين، القناة الخاصة بدروس التكوين المهني. بطبيعة الحال لازلنا في الموديل ديال لي زوبيراسيون كورونت. غادي في هذه الحصة إن شاء الله غادي نطرقوا لي ريديكسيون سير فاكتور جميع الأنواع ديالها بطبيعة الحال، وغادي نعطيو مثال والتصحيح ديالو. Donc les réductions sur facture, ce sont des montants qui s'insèrent dans la facture et diminuent le montant de cette dernière. On relève les réductions sur le poids et réduction sur le prix. Donc les réductions كيكونوا في واحد المونطو اللي كينقص من لا فاكتور، سواء اشا، خاصة لا فاكتور ديال شراء السلع. وكاين تقريبا جوج تاع الانواع ديال لي ريديكسيون، سواء كاين دي ريديكسيون سيغ لو بوا، سواء دي ريديكسيون سيغ لو بري. Donc la réduction sur le poids. وغادي نبداو بالتعريف ديال لاطار. Si le poids de l'emballage, il doit être déduit des poids bruts pour obtenir le poids net. Le poids net. Donc la réduction sur le secteur, c'est une réduction pour l'emballage supplémentaire ou renforcée. Donc كاين بزاف لي ريديكسيون في لا كونتابيليتي، ولكن اهم لي زامبورطو هي لا ريديكسيون سير لا طار. دونك في لا فاكتور كيوقع واحد لا ريديكسيون كيكون خاص بالنسبه للاطار، ولكن لاطار كما كنعرفوا هي لو بوا دو لومبالاج. وكاين واحد القاعده ضروري نعرفوها ايضا، تزيد دعم من الرصيد المعرفي ديالنا، وهي ان لو بوا نيت يقال بوا بريت موان لاطار. دونك لاطار سي لو بوا دو لومبالاج. فاش نسمعوا لاطار دونك خصو نكونوا عارفين بلي هي لو بوا دو لومبالاج. دونك ندخلوا لي ريديكسيون سيغ لو بري، وهي الاهم، وهي اللي تقريبا كيوقعوا فيها، كيكون الكونطابل ضروري ما يكون عارفها، وحتى لو ستاجير، واللي كتطيح في لي زيكزامان بواحد الشكل كتير. دونك التعريف ديالها هي on destinée sur les réductions à caractère commercial et sur à caractère financier. دونك هنايا ماشي التعريف، وانما هي كيقول لك بان هاد لا ريديكسيون سير لو بوا كتكون موجهه بالاخص لجوج تاع الانواع، او انها تنقسم لجوج تاع الانواع: ريديكسيون كوميرسيال اي ريديكسيون فينانسي. Donc les réductions commerciales غادي نبداو بها. Elles sont accordées aux clients pour des raisons strictement liées à la vente. Elles sont au nombre de 3: le rabais, la remise et la ristourne. كاين ثلاثة ديال الأنواع ديال لا ريديكسيون كوميرسيال، هما لو رابي، لا روميز اي لا ريستور. تعريف ديال لو رابي سو سون دي ريديكسيون اكوردي exceptionnellement au client pour tenir compte d'un défaut de qualité
de la marchandise livrée ou du non-respect de la conformité de la livraison, temps, lieu, moyen, etc. Donc هذا l'Orabi c'est une réduction commerciale موجه خصيصا لو كليون، وذلك بسبب سواء كان وقع واحد ديفو في لا كاليتي ديال لا مارشانديز، سواء ما كانش كونفورمي دو لا ليفريزون، سواء لو طون، سواء لو ليو، سواء لو موين. دونك هو مخصص للكليان وعنده علاقة بلا مارشانديز، سواء وصلت للكليان بواحد الطريقة اللي ما كانش متعاقد عليها في لو كونطرا دو فونت، بينها لا كاليتي. دونك لا روميز سو سون دي ريديكسيون. دونك لورابي بعد لو كليان، او باش نزيدو نكملو الشرح في لورابي. دونك لو كليان بعد ما يتوصل بواحد السلعة وما تكونش كونفورم مع الشروط اللي كان متفق عليها، لو فورنيسور يضطر انه كيدير له واحد لا ريديكسيون، كتسمى في هذه الحاله ريديكسيون دو لو رابي. لا روميز واللي هو مشهور تقريبا، لا روميز يعرفوه تقريبا العامه والخاصه. Ce sont des réductions habituellement accordées à tous ceux qui remplissent certaines conditions. Ils ont ainsi des remises consenties aux clients qui effectuent des achats en grande quantité ou en raison de la qualité des clients. Donc هو كيكون خصيصا لي كليون، خاصة اللي كياخد واحد الكمية كبيرة من لا مارشانديز، كيديروا له واحد لا ريديكسيون كوميرسيال كيتسمى لا روميز. لي ريستورن. دونك لي ريستورن هو ايضا نوع من ديال لي روميز، لي ريديكسيون كوميرسيال accordé en fonction du volume du chiffre d'affaires réalisé avec un client sur une période donnée, mois, trimestre, semestre, an. دونك هنايا كيكون واحد الاتفاق ما بين الشركة ولو كليان في حالة انه ياخذ واحد الشيفر دافير مهم في خلال سواء في خلال شهر او تريمستر او خلال سنة. دونك الى وصل داك الشيفر دافير كيوقع الشركة كتخصص واحد ريديكسيون كوميرسيال كيتسمى ريستورن. Exemple 1. Le 25/1/2005, Ahmed reçoit la facture numéro AB85/1 de chez la société avant concernant un achat de 4520 dirhams et bénéficiant d'un rabais de 120 dirhams et d'une remise de 10%. Le règlement sera en crédit. دونك كوريجي ديال ليكزامبل هو غادي نديرو اون ايطابليغ ان فاكتير. لا فاكتير بطبيعة الحال كنبديو في لا فاكتير، ليطابليغ دو لا فاكتير كنبديو في البداية كنوضعو لو مونطو بريت اللي هو 4520، كنقصو منه لي روميز، كنبديو القاعدة كتقول باننا خصنا نبديو بالترتيب، نبديو بالرابي، من بعد كنقصو الروميز، ومن بعد كنقصو الريستون الا كانوا عندنا بثلاثه. كانت عندنا غير وحده منهم بطبيعه الحال نديروها غير، كانوا عندنا جوج بحال هذا المثال ان لو رابي الى ريستون الى روميز، كنبديو بالرابي، من بعد كنديرو لا ريدكسيون ديال روميز. دونك مونطو بريت عندنا هو 4520، كنقصو منه رابي اللي هو عطاوه لنا في ليكزيرسيس، هو عطاوه لنا محسوب
ما عطاوهناش عبارة عن بورسونتاج، وإنما عطاوهنا مونطو محسوب ديجا محسوب 120 درهم. دونك كناخدو 4520 نقصو منها 120 درهم كتعطينا لو نيت كوميرسيال 1 اللي هو 4400 درهم. كنقصو منها من بعد لا روميز اللي عطاونا في الاكزيرسيس هو عبارة عن 10%. دونك كنديرو 4400 كنديرو 10% ديالها 10% ديالها هي كتعطينا هي 440. دونك 4400 كنقصو منها 440 كتعطينا لو نيت كوميرسيال 2 اللي هي 3960. بطبيعة الحال هنايا واحد شرح 440 كي درنا جبناها وهي 4400 في 0.1 اللي هي 10% ديال الروميز كتعطينا إيكال 440. ايضا للافاده كاين واحد الريكل كونطابل في لا كونطابيليزي يكون في لونروجيسترومون دون لو جورنال ديال لي روميز كتقول بان لي ريدكسيون كوميرسيال كي فيغير سيغ لا فاكتور دوا سون كالكيلي اي نو اونروجيستري دون لو جورنال. دونك في لو جورنال باش نبغيو كنروجيستريو هاد لوبيراسيون ديال لاشا كنمشيو مباشره كان لو رابي اي لو روميز كيكونوا في لا فاكتور وكنديروا الحساب ديالنا، ولكن اللي كيكونطابيليزا هو فقط التالي ديال لا فاكتور واللي هو لو نيت كوميرسيال 2. دونك ركزوا على لو نيت كوميرسيال 2 3960 هو اللي غادي يكون في لو جورنال. لو جورنال بطبيعه الحال غادي يكون في هذا المثال غادي يكون على الشكل التالي. غادي نديرو بالنسبه لا سوسيتي افون شي لا سوسيتي افون وشي مسيو احمد. بالنسبه لا سوسيتي افون سي لو فورنيسور، بالنسبه للشي بالنسبه لاحمد سي لو كليان. دونك شي لو فورنيسور غادي نكون بطبيعه الحال لو فورنيسور كيبيع السلعه، داكشي علاش غادي نديرو لا كونت ديال لو كليون الجهه ديال دي بي ولو كونت ديال فونت دو مارشان ولو كونت ديال فونت دو مارشانديز في الجهه ديال الكريدي. المونطو ديال اللي ديجا قلنا اللي هو التالي ديال لا فاكتور ديال لو نيت كوميرسيال 2 اللي هو 3960. دونك 3960 في الجهه ديال لو دي بي بالنسبه لو كليون، وبالنسبه للجهه ديال الكريدي بالنسبه لا فونت دو مارشانديز 3960. ولو نيميرو ديال لو بلان كونطابل هو بالنسبه لو كليون 3421 وبالنسبه للفونت دو مارشانديز 7111. دونك كما تلاحظوا بان درنا في لو جورنال درنا المونطو مباشره ديال لو نيت كوميرسيال 2 وما بيناش كاع ديك لي زوبيراسيون او ديك الحساب ديال الرابي وديال روميز. شي احمد شي لو كليون لو جورنال ديالو غادي يكون على الشكل التالي. غادي نديبيتيو اشا دو مارشانديز ونكريديتيو لو فورنيسور. بطبيعة الحال هنا كريدينا لو فورنيسور لان لوبيراسيون كانت سير كريدي اي با او كونطون، كانت عبارة عن اوبيراسيون اكريدي. داكشي علاش درنا الفورنيسور في الجهة ديال الدي بي ديال الكريدي، اشا دو مارشانديز الجهة ديال لو دي بي. لو مونطو اللي هو 3960.0 درهم ولي كونت 6000 بالنسبه للاشا 6111 بالنسبه للفورنيسور 4411. بطبيعه الحال في الاسفل كنبينوا لو نيميرو دو لا فاكتور. اعزائي المشاهدين ما تنساوش تدعمونا بلايك وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، واللي مازال ما اشترك يشترك معنا في القناه. شكرا والى اللقاء.